ايه يا ماما، ايه يا حبيبتي، عامله ايه؟ ماما بقول لك ايه، الاوضه بتاعتي لسه موجوده؟ ايوه انا عارفه ان هي موجوده، بس يعني ممكن تكوني مقعده فيها بنتك الصغيره، ايه بنتك اللي انت بتحبيها، مفيش حد قاعد فيها. طيب الدولاب بتاعي موجود فاضي؟ طيب بصي يا ماما، لو مش فاضي بقى فضيه وظبطي الاوضه. انا جايه في ايه. بصي، انا مش بتاعت مشاكل يا ولية، انا مش بتاعت مشاكل، انا لو بتاعت مشاكل هجيلك كل يوم، انما انا لا، انا بحاول اسيسه. وبصي وبقى بحاول اعمله على كل طريق وكل له، ها بحاول اعمله بكل طريق وكل له، بس هو اللي عايز كده، هو اللي عايز كده، ويجرب بقى، هو يجرب بقى. اللي حصل ما يتحكيش ولا يتوصف. والله اقول لك انا مش غلطانه، انا مش غلطانه، ولو عرفتي هتقولي انت والله يا بنت. بصي يعني ده انت بتعاملي قلبك وضميرك، ومش عارفه مش عارفه يعني انا اعمل له ايه تاني بقى. اعمل صوابعي وعملتهم شامع، ها وقلتهم كلهم شامع. هو عايز ايه بقى؟ هو عايز يقول لي لو عايز يخلص. احنا لسه في الاول، لسه في الاول. هقولك احنا دلوقتي ايه، انت عارفه انا ما بعرفش اطبخ، انا ما بعرفش اطبخ وعلى قدي، فايه يعني انت فاهمه، بانيه ومكرونه واندوم، الحياه كده لحد ما اتعلم، صح ولا بس؟ صح، ما فيش حد بيطلع السلم مره واحده، بنطلع تاتا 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 تاتا، صح. شوف يعني يا زين عقله، بصي انا عقلي يوزن بلد، بس هو مش فاهمني، مش عارفه في ايه. لا مفيش كيمياء بينا كده، الكيمياء مش موجوده، مش عارفه في ايه. فبعدين قلت اغير بقى واعمل له وصفه جديده. قلت له اعمل وصفه جديده، قلت له هفاجئك، تروح الشغل وتعالى وهفاجئك. الطبخه باظت. انا اعمل ايه؟ طيب جرب، انا بحب التجارب، بس يعني عشان بقى ايه، لسه عارفين بعض وكده يعني، ومتجوزين جديد مش عايزه اقرفه، فقلت اجرب له بقى ايه يعني، واشوف هشوف هيقف معايا ولا مش هيقف معايا. اذا كذا هو ما وقفش معايا في اول طبخ، ده امنه ما امنوش، ده ما امنوش اللي زي ده، ما امنوش ده صنف خاين، ده ما وقفش معايا في اول طبخه، ها في اول طبخه وما وقفش معايا. هيقف معايا امتى؟ احنا بنحب التفاصيل يا ماما، المفروض يشجعني ويقف في ظهر. استني ثانيه واحده. فاكره يا ماما عملت المكرونه وطلعت معجنه؟ ها انتوا اتريقتوا عليا، بس قلت له ايه، قلت لي هتظبط المره الجايه. ظبطت؟ ما ظبطتش. ظبطت المره اللي بعدها؟ ما ظبطتش برضه. بس المشكله ان مفيش يأس، الياس بيولد الاحباط، وانا مش محبطه، ها انا مش محبطه، وانا بحب التجارب، انا مدمن التجارب. فليه بقى يروح يفضحني بقى قدام امه تقول له انت ما بتاكلش ولا ايه؟ اقول لها امه بصت لي كده، اقول له والله ده بيقول لها والله باكل احلى اكل، ومش مخليني عايز حاجه. بتريق. هو ابن امه. اقول له ايه؟ ها هقول له ايه؟ يقول له اصحابه بتطبخ، ده انا مراتي بتاكلنا اكل ياهو. بتريق. ده مش بيمدح فيا، لا. على فكره انا تربيتك يعني، ما اي غلط اي شتيمه فيك انت مش مشكله. وعلى فكره انا جهزت الشنطه من 4 عجلات اللي انت جايبها لي. انا عارفه اصلا الشنطه دي بتاعتك ايام ما انت كنت بتزعلي مع ابويا ايه، وتروح تقعد عند امك. الشنطه دي منحوسه اصلا، انا عارفه. انت مديني الشنطه دي عشان اتنحس انا. انت فرحانه فيا مهما قلت لك، انت فرحانه فيا مهما حصل، والله انت فرحانه فيا. بتعرفي ان انا عارفه ان انت ما تحبنيش من امتى؟ ها فاكره من يوم اما كنت باخد الحقنه، ها وقعد اقول لك الحقيني يا بابا، وانت ولا هنا، وانت ولا بتضحكي. انا عارفه قلبك حجر من ناحيتي، قلبك حجر، بتحب عيالك التانيين ولا لا؟ مش عارفه، انا مش عارفه. واكله منابك، انا مش عارفه في ايه. قال لو واكله منابك مش هتعملي فيها كده. افتحي الباب، انا جايه لك.